15 استخدامات غير عادية لإسفنجة الصحون لتجعل حياتك أفضل. الإسفنج، الذي يعد أكبر داعم لك أثناء تلك الأطباق التي تغسلها بيديك بدقة، لا يريد فقط مساعدتك أثناء غسل الأطباق، ولكنه يريد أن يأخذ مساحة أكبر في حياتك. يقول إنه يشعر بالوحدة الشديدة والعاطل عن العمل، خاصة وأن غسالات الصحون أخذوا منك هذا العبء. يمكنه أيضا ممارسة الألعاب لأطفالك ودعم رعايتك الشخصية وتوفير الراحة لجميع أركان المنزل. أعتقد أنه يجب عليك الاستماع إلى هذا الصوت ومعرفة قيمته أكثر. لأن هذا الزغب مستقر للغاية، بطريقة أو بأخرى، فإنه سيجعل حياتك أسهل. كيف سوف تكون؟ إذا بدأت في التفكير، فنبدأ على الفور دون مزيد من اللغط. يمكنك منع الروائح الكريهة عن طريق سكب بعض صودا الخبز على إسفنجة أطباق رطبة ووضعها في الثلاجة. النقطة التي يجب الانتباه إليها هنا هي أن إسفنجة الأطباق لا تبقى مبللة إتماما، بل رطبة فقط. بهذه الطريقة، فإن صودا الخبز، التي تدعمها إسفنجة الأطباق، ستزيل الروائح الكريهة التي تحدث من وقت لآخر في الثلاجة في وقت قصير. يمكنك إطالة عمر الخضروات عن طريق وضع إسفنجة أطباق في الأجزاء التي تضع فيها الخضار في الثلاجة. لأنه إذا تم حفظ الخضار في الثلاجة، فسوف يتم سقيها وسيؤدي هذا الماء إلى تلفها في وقت أقصر. ومع ذلك، إذا وضعت إسفنجة تنظيف نظيفة على الجزء الذي توجد به الخضروات، فسوف تمتص الإسفنجة الماء وستظل الخضروات متماسكة لفترة أطول. لا تنسي أنه يمكنك تغيير الإسفنجة من وقت لآخر، وعصر الماء منها وإعادة استخدامها بعد التعقيم. إذا كنت ستزرع نباتات في أصيص، يمكنك بسهولة تلبية احتياجاتك من الماء عن طريق وضع إسفنجة في قاع الإناء. لا يهم إذا كانت إسفنجة الأطباق سميكة أو رفيعة. إذا كنت تستخدم إسفنجة ذات جزء صلب، افصل هذا الجزء الصلب، والذي يكون عادة أخضر، وضع باقي الإسفنجة في قاع الإناء الفارغ. وبالتالي، حتى إذا لم تكن لديك الفرصة للسقي كل يوم، فإن نباتك سيعيش بشكل مريح لفترة طويلة بفضل الماء المتراكم في الإسفنج. يمكنك إنبات بذور النباتات بسرعة على إسفنجة أطباق رطبة ونظيفة. إذا كنت ترغب في زراعة النباتات في المنزل، ضع البذور على الجزء الناعم من إسفنجة تنظيف نظيفة لم تستخدمها من قبل، واحرص على إبقاء الإسفنجة رطبة في جميع الأوقات. سترى البذور تبدأ في الإنبات على الفور. بالطبع، يجب ألا تنسى أنك بحاجة إلى نقل نباتك النابت إلى وعاء كبير بعد ذلك. يمكنك تنظيف ملابسك الشتوية سريعة الشعر بإسفنجة، سواء كانت ملابسك تتآكل وتتراكم، أو الشعر الذي يلتصق بملابسك بسبب الحيوانات الأليفة. يمكنك التخلص من هذه الشعيرات عن طريق فرك ملابسك بإسفنجة رطبة قليلا بحركات أنيقة. إذا لم تكن ملابسك شديدة الرقة واستمر الشعر في التساقط، يمكنك استخدام الجزء الصلب من الإسفنج بحركات خفيفة، دون استخدام الكثير من القوة. يمكنك تطبيق نفس العملية على أغراضك المنزلية مثل السجاد والبسط. خاصة إذا كنت تعيش مع حيوانك الأليف، يمكنك استخدام إسفنجة الأطباق بشكل متكرر. علاوة على ذلك، يمكنك استخدام الجانب الصلب من إسفنجة الأطباق براحة البال عند مسح الأماكن الأكثر متانة وذات الهيكل الصلب مثل السجاد. إذا كان لديك شخص أخرق واحد على الأقل في منزلك، فيمكنك الاعتناء بوضع إسفنجة في ثلاجتك. لماذا قلنا ذلك؟ دعنا نشرح على الفور. لأن إسفنجة الأطباق التي تبرد في الفريزر لا تذوب مثل الثلج، فهي تحافظ عليها باردة لفترة طويلة، مما يسهل تطبيق العلاج البارد. بطبيعة الحال، نظرا لأن الماء المثلج المذاب لن يتدفق حوله، فإنه لا يسبب مشاكل في التنظيف. ستكون مرتاحا جدا، خاصة إذا وضعت الإسفنج الذي احتفظت به في الفريزر في كيس زيبلوك وقمت بتطبيقه على المناطق المصابة. نقول لك: أخيرا، إذا كنت تعتقد أنه سيكون أسهل، يمكنك وضع الإسفنج مباشرة في كيس والانتظار على باب الثلاجة، فلن يكون باردا كما تتوقع في قسم الفريزر، وسيسمح لك بالاستجابة للتأثيرات المفاجئة بسرعة ما يمكن.
إذا كنت تريد شعرا موجا، وإذا لم يكن لديك جهاز تجعيد أو مكواة تجعيد في المنزل، يمكنك وضعه على الفور على إسفنجة الأطباق. إتماما مثل استخدام الأسطوانة، لف شعرك بإسفنجة أطباق ثم اربطيه بمساعدة دبابيس شعر مرنة أو سلكية، اتركيه لبضع ساعات، ثم افتحيه واستمتعي بشعرك المتموج. إذا كان لديك القليل من الوقت، يمكنك أيضا تكوين تموجات عن طريق لف الإسفنج وتسخينه بسرعة بمجفف الشعر. يمكنك أن تشعر بالراحة من خلال ربط إسفنج بالعناصر التي تستخدمها بشكل متكرر مثل الدبابيس والبكرات والتي يكون حملها مألما. يمكنك إنقاذ يديك من الألم عن طريق لصق القطع التي ستقطعها من إسفنجة الأطباق على الجزء الذي تمسكه بيديك أثناء استخدام العناصر التي تستخدمها كثيرا والتي تبدأ في إيذاء يديك عند استخدامها كثيرا لأنها من الصعب. عندما تحتاج إلى الركوع على ركبتيك، يمكنك تسهيل الأمور باستخدام وسادتي تنظيف. إذا كنت تحب البستنة أو الاستمتاع مع الأطفال في وسط الطبيعة، فقد يكون ركوعك أمرا لا مفر منه. في مثل هذه الحالة، لا تتوقع أن يكون معك دائما وسادات للركبة. بدلا من ذلك، خذ إسفنجتين جافتين واربطهما بركبتيك بمساعدة خيط أو مطاط. لن تشعر بألم في ركبتيك وستمنع أيضا البقع مثل بقع العشب على ركبتي ملابسك. يمكنك إزالة طلاء الأظافر بسهولة أكبر عن طريق وضع إسفنجة وأسيتون في وعاء. بدلا من التعامل مع صب الأسيتون على القطن وفرك طلاء الأظافر على أظافرك، أو صب الأسيتون طوال الوقت لأن الأسيتون في القطن يجف بسهولة، ضع إسفنجة في وعاء وصب الأسيتون عليها، ستلاحظ أن يخرج طلاء الأظافر بسرعة عندما تضع أظافرك داخل وخارج. بالطبع يجب ألا تنسى تغيير الإسفنج من وقت لآخر. إذا كنت بحاجة إلى طلاء أي سطح، يمكنك الحصول على أسطح ناعمة بالطلاء باستخدام إسفنجة. نظرا لأن الإسفنج سوف يمتص الطلاء أولا، فسوف يستهلك القليل من الطلاء، هذا صحيح. ولكن إذا كنت تريد جدرانا أو أثاثا ناعما حاقا، فلا يوجد شيء أفضل من الإسفنج. افصل الجزء الصلب من الإسفنجة واغمس الجزء الناعم المتبقي في الدهان، وتأكد من امتصاصه للطلاء جيدا، ثم ابدأ الطلاء دون خوف. يمكنك أن تجعل ألعابا ممتعة وغير ضارة لأطفالك باستخدام الإسفنج. إذا كنت تخشى أن يؤذي أطفالك أنفسهم بالألعاب الصلبة والضارة، فقم بشمر عن سواعدهم، وصنع ألعابا لذيذة باستخدام الإسفنج. لا تقلق بشأن طفلك لأنه سيكون طريًا، دعه يستمتع بهذه الألعاب الجديدة. عصفورين بحجر واحد. فاصلة منقوطة. بالنسبة للأطباق التي لا يمكنك الوصول إلى قاعها، يمكنك تنظيف الأطباق بسهولة عن طريق ربط الإسفنجة بالقضبان الرفيعة الطويلة. إذا كنت ترغب في جعل هذه الطريقة أكثر عملية، والتي يمكنك استخدامها لتنظيف جميع الأوعية والزجاجات والمزهريات بأفواه ضيقة وعميقة، في وقت فراغك قم بتقسيم الإسفنج إلى قطع صغيرة ولصقها واحدة تلو الأخرى على أعواد رفيعة أو مصاط لا تستخدمها وستعمل من أجلك. وبالتالي، استمتع براحة إخراجها واستخدامها مباشرة عند الحاجة. يمكنك وضع قطع صغيرة تمزقها من إسفنجة الصحون تحت الأشياء التي لا تريد خدشها على طاولتك. بهذه الطريقة، لن تتعرض طاولة القهوة والطاولات للخدش ولن تسقط العناصر التي تلصق إسفنجة تحتها بسبب الإسفنج. لأن حجم الإسفنج يصبح أصغر حيث سيأتي عليه الوزن ولا يتسبب في اعوجاجه. بالطبع، في هذه المرحلة، من المهم جدا أيضا لصق الإسفنج بأحجام متساوية وبنفس التباعد.